شمال شرق ألمانيا، في منطقة اسمها ميكلنبورغيشه زينبلاته، أكبر منطقة بحيرات بألمانيا. المكان هذا مو مشهور مثل برلين أو ميونخ، بس الناس اللي تعرفه تيجيه مشان تهرب. بحيرات واسعة، غابات هادئة، وإحساس إنك بعيد عن كل ضغط المدن مع إنك لسه داخل ألمانيا. أكتر نقطة مميزة هون اسمها ميوريتس، منطقة طبيعية بتحس فيها إن الوقت بيمشي أبطأ، ومثالية للي بده يمشي، يتنفس، أو حتى يقضي عطلة بدون أي برنامج. الناس اللي عايشة بألمانيا بتجي لهون لما تحب تغير جو بدون سفر طويل، واللي جاي يزور ألمانيا غالباً ما بيسمع عن هالأماكن. المكان مناسب للعائلات، مثالي للي يبحث عن الهدوء، وحتى للي يحب يغير بيئة شغله كم يوم ويعمل rest حقيقي بعيد عن الإيقاع السريع. هون ما في ازدحام، ما في ضجيج، في طبيعة مفتوحة، وشعور راحة بيكبر مع كل خطوة. إذا بتحب السفر الهادي وبتفضل تشوف ألمانيا من زاوية أهدى وأصدق، هذا المكان لازم يكون ضمن اختياراتك. احفظ الفيديو، لأن part الجاي رح نطلع على بحر البلطيق وجزيرة روجن تحديداً، ومناظر بتخليك تسأل بهدوء: هذا فعلاً بألمانيا؟